قبل كرة الخسارة من الأهلي بهدف مقابل لا شيء. محاولة من سلطان البيشي، عرضية والرأسية وهدف أول. هدف أول يوب يونغ سو. يوب يونغ سو يحرز هدف أول للهلال مع الدقيقة السابعة من زمن شوط المباراة الأول. المحاولة العرضية جاءت بهدف ليوب يونغ سو الذي يحرز هدفه الثاني في دوري زين السعود للمحترفين. يوب يونغ سو الذي تعود على التسجيل والذي ايضا هو اصبح هداف الهلال في كاس ولي العهد. هنا ياتي براسيه متقنه تماما، الكره على يمين الحارس علي المختار. الهجمه جاءت من سلطان البيشي الشاب الجميل والظهير الايمن الرائع في فريق نادي الهلال. وراسيه يوب يونغ سو ذكيه جدا تاتي بهدف اول للهلال في زمن شوط المباراه الاول، وهدف ثاني ليوب يونغ سو بعد الهدف الاول اللي سجله كان لصالحه في مرمى النادي الاهلي في الاسبوع الرابع من دوري زين السعود المحترف. والى اماميه لسلطان البيشي المتقدم، خاطئ من الدفاع. يوب يونغ سو في الدقيقه السادسه والثلاثين. يوب يونغ سو يستغل هذا الخطا من دفاع القادسيه بعد عدد من التمريرات الهلاليه، وايضا من الناحيه اليمنى من يتقدم هو سلطان البيشي. يوب يونغ سو يستغل هذه الغفله ويتقدم وينفرد بمرمى علي المختار ويسجل هذه عاده. هذه كره سلطان البيشي، هي العوده من الدفاع والخطا من عبد الله القرني في الابعاد جاءت الى يوب يونغ سو، استلم وواجه المرمى ووضعها ببراعه على يمين الحارس علي المختار. وهدف ثاني، هدف ثاني للهلال في الدقيقه السادسه والثلاثين من زمن شوط المباراه الاول. هذه عاده لكن السيطره واضحه كانت للازرق في خلال شوط المباراه الاول. هل يعود للتسجيل؟ والهمسن يعود للتسجيل وهدف ثالث للهلال. هدف ثالث للهلال. كريستيان والهمسن يعود بهدف اعتباري شخصي، بهدف اول له في دوري زين السعودي للمحترفين في هذا الموسم، وبهدف عودة الاشقر للتسجيل. ياتي كريستيان والهمسن بهدف جميل في الوقت بدل الضائع من زمن شوط المباراة الثاني ليحسب نفسه من ضمن الهدافين، ليعيد الهلال إلى الثلاث أهداف والثلاث نقاط، 3 في 3، وليصبح الهلال 43 نقطة.